السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي مع وصفة جديدة من وصفاتي. وصفتنا اليوم إن شاء الله لعلاج الشخص المريض بالعين والحسد. العلاج يكون بالحجر السحري اللي هو حجر الشب. تدي حجرة نتاع الشب، ماشي حجرات كيما هادو، تدي حجرة كبيرة شوية على هادو، تدوريها على الشخص المريض 7 مرات من رجليه حتى لراسه. كي تكملي 7 مرات ديريها على راسو وتقراي سورة الفاتحة 7 مرات، معوذتين 7 مرات، سورة الإخلاص 7 مرات. تقراي هذا الدعاء: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم 3 مرات. وتعطيه للشخص المريض ينفخ عليه. تدي هذاك الحجر تديريه في مغرف وتذوبيه مباشرة على النار. المدة اللي يذوب فيها من 10 دقائق حتى لربع ساعة. بعد ما يذوب يكون تشكل لك على شكل عين، تذوبيه وترميه في مكان طاهر. نعاود لكم الوصفة، والوصفة مجربة بإذن الله. تدي حجر نتاع الشب تدوريه على الشخص المريض بالعين وبالحسد 7 مرات من رجليه حتى لراسه. كي تكملي 7 مرات ديريه على راسه وتقراي عليه سورة الفاتحة 7 مرات، المعوذتين 7 مرات، سورة الإخلاص 7 مرات. وتقراي هذا الدعاء: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم 3 مرات. وتعطيه للشخص المريض ينفخ عليه. ديريه في مغرف، تذوبيه على النار من 10 دقائق حتى لربع ساعة. بعد اللي يذوب تماما يكون تشكل على شكل عين. تذوبيه في ماء وترميه في مكان طاهر. نتمنى انه الوصفة تفيدكم. بالنسبة لاخواننا واخواتنا اللي مازال ما اشتركوش في القناة، يشتركوا ويديروا لايك للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.